سيرينا، هيا نذهب إلى الشاطئ. ماما، ماذا أحضر معي؟ ماذا؟ خذي كريم الشمس أولاً حتى لا نحترق هناك. أوكي. هذا سهل جداً. هذا صحيح، هيا. ماما انظري، ماذا هناك؟ ما هذا؟ إنهم لطيفون جداً، ربما أنهم مفقودون. سيرينا، إنه من السيء أخذ أشياء الآخرين. لكن ماما، لا يمكننا أن نتركهم هنا. هذا صحيح. حسناً، هيا. حسناً يا رفاق، ابقوا هنا وأنا سأسبح. أسرعي سيرينا، هيا اجري. هيا أسرعي لنجري. ماما، ولكننا نسينا هوكي وكيسيميسي. ونسينا حقيبتي هناك أيضاً. سوف أحضرهم إلى هنا. ماذا كان يحدث؟ إلى أين أنت ذاهبة؟ تعالي هنا سيلينا. لا تقلقون عليهم، سيكونوا في أيدي أمينة، لن أؤذيهم أبداً. أوكي. استيقظي. إن وقت الذهاب إلى الشاطئ. استيقظي. كان لدي حلم غريب أمي. واو. يا إلهي، ما هذا؟ لقد حلمت بحلم غريب. لم يكن الزاحف من يأكل الأطفال، بل بداخله كان رأس سايرن يأخذونهم بدلاً من ذلك، ولكني لم أرى إلى أين يذهبون. لقد كنت أشاهد الأخبار حول اختفاء عدد قليل من الأطفال. لا يمكن أن يكن لديك حلم نبوئي وهناك وحوش في الخارج.
لا أعرف ما إذا كان كذلك أم لا، ولكن من الأفضل الابتعاد عن الزحليقات. أوه لا، لقد ذهبت سيلينا للتو إلى هناك. هيا لنذهب سريعا وراءها. انظري يا ساشا، إنها مغلقة. الأطفال اختفوا هنا. انظري ساشا. سيلينا لا تنزلي. سيلينا لا. سيلينا. ساشا اذهبي إلى الأعلى وسأنتظر هنا. يا إلهي، أتمنى أن يكون حلمي هذا مجرد حلم. أوه واو، واحدة أخرى. أين أنت سيلينا؟ لما لم تأتي؟ لقد رأيت للتو رأس سايرين وبام بام. ماذا سنفعل؟ إنها قادمة لنا. أوه يا إلهي، انظري، سيرين هيد هناك. ماذا حدث؟ هل فقدت شيئا؟ انظري، هو يضايقنا. أعد لي ابنتي. حسنا، أعيدي إلينا مامي لونج ليجز. نحن نبحث عنها منذ شهر. لقد اختفت. نعتقد أن بعض الأطفال قد سرقوها منا. ماذا؟ ليس لدينا مامي لونج ليجز، لدينا أمنا الخاصة بأرجل طبيعية. مامي لونج ليجز هي لعبة أولادي المفضلة، وبدونها يكونون غير سعداء. تحتاج إلى لعبة مامي لونج ليجز، أليس كذلك؟ اسمعي، الأطفال يفقدون ألعابهم طوال الوقت. يجدهم الآخرون ويلعبون بهم. أنت لا تفهمين. الكثير من رؤوس السرير منتظرين مامي لونج ليجز منذ فترة طويلة. يجدهم الآخرون ويلعبون بهم. أنا في انتظارهم. هل رأيت إذا كانت سيلينا تمتلك هذه اللعبة؟ إذن تحتاج إلى لعبة مامي لونج ليجز. لنذهب. حسناً، أخبريني، هل وجدتيها؟ لا، ولكن ربما تكون في الملعب. هذا صحيح، دعينا نذهب. إذن ساشا، ليس لدي أي شيء. أنا أيضا ليس لدي شيء. لنذهب للتحقق من الغرفة. أوه ساشا، إلى أين أنت ذاهبة؟ ماذا يعني كل هذا؟ أعتقد أن هذا كان بوابة لعالمهم. وهي المفقودة لدينا. أوه يا إلهي، كم هو رائع. إنها تستمتع هنا بينما الجميع يبحث عنها. هيا بسرعة إلى سيرين هيد. وجدنا شيئا ما. هل هذه هي؟ ها هي، خذها. ها هي لعبة مامي لونج ليجز. شكرا لكم. الآن أعطينا أطفالنا. إنها بالمقهى هناك تأكل الآيس كريم. لا أستطيع أن أتحمل كل هذه الضوضاء. ماذا؟